الله سبحانه وتعالى قرآن لي يا أيها الناس بمالت ببزو آيات لاي ملكت يستلالفال إن وستي من أين نجري فترات الله سبحانه وتعالى لسوج هلو سوج بمولو يتتعرب ملكت لمن دنونيا بامن سوج محاكل بيتا يمناس كرب حقيقة يهما هون يلبتم لسوزر بمولو مدارس يلبت قدينا مالتنا الله سبحانه وتعالى سلا قرآن عندي بمالتي قالت لنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين بكواكب متلقيا وجه ملال ولنا الله سبحانه وتعالى وإنه لقسم لو تعلمون عظيم كباد محلا تلاك محلانا وإلى الله سبحانه وتعالى العظيم اسم من أسماء الله يا الله سمنا العظيم محلا تلاك وإلى الله سبحانه وتعالى عظيم إلى تلاك النت بتلاك أملاك جنسي قلت من يهل كباد عنده ما استنتن بتشان اللبنية والله سيدي كبرنا على الله سبحانه وتعالى إنه لقرآن كريم يكبر قرآن سبحان الله وهذا لمن هذا تنزيل من رب العالمين كالله سبحانه وتعالى يتورنا كعلامات كذا يهن الملك لهل ما سلالف على اللبن